السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير. المهم ان شاء الله في هذا الفيديو نحاول اني نشرح لكم طابلو دو فينانسمون. مهم نتمنى ان شاء الله انه الفيديو يكون مفيد بالنسبه نخدموا طابلو دو فينانسمون تاع جيستيون فينانسيي استاذ معاش. ولكن قبل ما نبداو غادي ناخذ واحد الفكره شويه على جيستيون فينانسي ولا هاد طابلو دو فينانسمون. ناخدو واخا غير لي زوبجيكتيف ديال جيستيون فينانسي اللي فيها لابريسياسيون دو لا سولفابيليتي، l'analyse de résultats financiers, l'analyse des autres caractéristiques financières, l'autonomie financière, etc. Flexibilité financière, maximisation du profit, l'objectif de croissance, etc. Moi, je vais sur le tableau de financement. Pratiquement le tableau de financement permet de mesurer l'incidence financière de la stratégie totale de l'entreprise. l'objectif ou le rôle ديال الطابلو دو فينانسمون. بالنسبه للطابلو دو فينانسو فيه دو يعني جوج لي بارتي. كاين لا ماس تاع لو بيلون اللي كتكون بحال هكذا، وكاين طابلو نتاع لي زومبلوا اي لي ريسورس. المهم هذه هي لا ماس دو بيلون. هاد لا ماس دو بيلون كناخدو هادشي من خلال كسميتها البيلون فونكسيونيل، البيلون عادي. هنايا كنحتاجو البيلون ديال يعني نتاع لي دو زاني ان و ان موان زان باش اننا نخدمو هاد يعني باش اننا نخدمو طابلو دو فينانسمون كنحتاجو نتاع الان و موان زان. وهذه هي لا ماس دو بيلون. باردون ماشي لا ماس، تلفت. هنا عندنا لا ماس دو بيلون ولا طابلو ديزومبلوا دي ريسورس. هذا هو الشكل ديالو هكذا، فيه لومبلوا و لي ريسورس، لي ريسورس و لي زومبلوا. بالنسبه لي ريسورس الا جينا نفهموهم هكذا يعني منين يعني الموارد ديال لونتربريز او لا سوسيتي يعني اللي كتجيب لنا الفلوس، سواء كيكونوا من الكابيتال او لا من لومبران. ولا لي زومبلوا يعني فين خدماتهم، دوك الفلوس اللي جابتهم من هنا كتخدمهم هنايا. بالنسبه كما قلنا هذا الجهه ديال الطابلو دو فينانس تاع لي ريسورس، لي زومبلوا ستابل كيكونوا من هاد الجهه ديالنا. بالنسبه للطابلو دو فينانسمون او لا تاع لي زومبلوا لي ريسورس، بالنسبه لهذاك هذاك يمكن ما خديناش عليه فكره. على ماس دو بيلون فيها الفينانسمون بيرمانون وفيه لاكتيف ايموبيليزي. الفينانسمون بيرمانون لاكتيف ايموبيليزي اش كيعطينا الفون دو رولمون فونكسيونيل. لو فون دو رولمون فونكسيونيل هنا الفينانسمون بيرمانون كنمشيو لواحد الفينانسمون اللي كيكون مستمر ولا كيكون شي حاجه اللي ا لون تيرم، وحتى لاكتيف ايموبيليزي راه ا لون تيرم يعني شي حاجه اللي بلوس ان نون. و لاكتيف سيركيلون والباسي سيركيلون شي حاجه اللي هي سيركيلون يعني موان دان نون، قلب عام وكتر بعام. بالنسبه لاكتيف سيركيلون الا نقصنا منه الباسيف سيركيلون عطينا لو بيزوان دو فينانسمون. المهم هادو هما حتى نديرو البراتيك باش نفهمو اكثر. بالنسبه قلنا للطابلو دو ريسورس زومبلوا غادي نشوفو هنايا واحد كيفاش نخدمو بيهم. عندنا هنايا لاكيزيسيون ديال لي زوموبيليزاسيون. بالنسبه للطابلو دو فينانسمون راه عندنا حتى في البلان كونطابل. يعني الا جينا هنايا البلان كونطابل غادي نلقاو الطابلو دو فينانسمون تاعنا هو راه فيه لي بارتي بجوج ها هو. وعندنا لا كاباسيتي دو فينانسمون ها هي فين كتحسب لنا، ها هي هنا كاباسيتي دو فينانسمون حتى هي كنحسبوها هنايا. قلنا طابلو دو فينانسمون شنو فيه لا بارتي. يعني الا جينا نشوفو الطابلو دو فينانسمون ناخدو يمكن شي اكزامبل من هذا باش اننا نشوفو طابلو دو فينانسمون. في لي زومبلوا كاين لاكيزيسيون دي موبيليزاسيون كوربورال. لاكيزيسيون دي موبيليزاسيون كوربورال حيت فيها الكتاب شنو لاكيزيسيون دي موبيليزاسيون كوربورال. يعني هنايا دوك لي موبيليزاسيون اللي شريناهم سواء كيكونوا لي موبيليزاسيون انكوربورال ولا كوربورال ولا فينانسي. كنمشيو بالنسبه لهاد لي زوموبيليزاسيون عندنا واحد القاعده قال لك لي زوموبيليزاسيون ديال هاد العام شنو كيعطيونا لي زوموبيليزاسيون ديال العام اللي فات يعني زائد لي زوغمونطاسيون ناقص لي ديمينيسيون. يعني هنا لي زوموبيليزاسيون اللي عندنا في بيلون غادي نقصوا من نتاع العام اللي داز وزائد يعني لاكيزيسيون. هاد لوغمونطاسيون يعني لاكيزيسيون
داكشي اللي شرينا هاد العام. وزائد ديمينيسيون كتكون عندنا واحد السيسيون ولا شي حاجه بحال هادي، يعني راه معادله كنخدموها. الا كان ما كانش عندنا الجيموبيليزاسيون مثلا تاع ان موان 1 كان عندنا غير لاكيزيسيون ولا عندنا غير الجيموبيليزاسيون تاع المهم هذه معادله. الا كان خاصنا دي دونك كنخدموا العكس. المهم كنردوا هذا لهاد الجهه، الا كان خاصنا لوغمونطاسيون كنردوا هذه مع الجهه. المهم هذا ما كان هذيك المعادلات هادو راه مزوينين، هما اللي غادي يعاونونا باش اننا نكملوا طلب الفينانسمون. عندنا لي زومبلوا اون نون فالور، وعندنا لي ريديكسيون دي كابيتو بروبر. شنو هما لي ريديكسيون دي كابيتو بروبر؟ مثلا شي اكسيونير معانا رجعنا له فلوس ولا شي حاجه بحال هكا، المهم نقصوا لنا لي كابيتال نقص. ها نسكت. رومبورسمون دي ديت فينانسي، هنا فاش كتكون عندنا رومبورسمون دي ديت فينانسي يعني اننا خلصنا لي ديت فينانسي، يعني لي ديت تاع لي ديت نتاع رونسكني. المهم عندنا هنايا يعني الكريدي ديالنا خلصناه. باش اننا نخرجوا حتى هو عندنا هاد العلاقه هادي دي ان ديال هاد العام تساوي دي ام موان تاع العام اللي داز زائد لوغمونطاسيون ناقص لي ديمينيسيون. هكذا بالنسبه لي لو فينانسمون. هذا كاين عندنا في لي ريسورس ديورابل. كاين عندنا اوتو فينانسمون هي لاكاف ناقص ديستريبيسيون دو بينيفيس. هنايا لاكاف و ديستريبيسيون دو بينيفيس راه نكون حسبناها من الاول. وعندنا لي سيسيون فاش كتكون عندنا ديفيدون باش نحسبوه الريزولطا. بالنسبه لهاد القواعد كاملين نخدوهم لحقاش راهم تري انتريسون باش اننا نخدموا الطابلو. عندنا هنايا ديفيدون اللي هما يعني الربح ديال الشركه واللي قسمناه على لي زاكسيونير. يعني كيكون عندنا واحد الريزولطا بينيفيس، يعني مثلا الشركه ربحت مثلا نقولوا 1000 درهم هكا مثال، يعني كناخذ واحد 200 درهم كنقسموا على لي زاكسيونير ديالنا، هذاك هو الديفيدون. يعني انا مشارك، انا اكسيونير في ديك الشركه ولا عندي لي زاكسيون ديالها، هذاك الربح ديالي هذاك اللي كنقسموه على لي زاكسيونير كاملين هذاك هو الديفيدون. باش كنحسبوه الريزولطا تاع العام اللي داز كنقسم منها الريزيرف اولا غير لوغمونطاسيون ديال الريزيرف. لوغمونطاسيون ديال الريزيرف يعني الريزيرف ديال العام اللي فات اولا تاع هذا العام ناقص العام اللي فات. هاد الريزيرف تما كنزيدوا له دوك كناخذوا من الريزولطا. يعني الريزولطا فاش كتبقى لنا اما كنعطيو للشركه كنعطيو للشركاء نتاعنا، وداكشي اللي بقى كنديروه في الريزيرف. وعندنا سيسيون ولا ريديكسيون دي موبيلاسيون، يعني ما كنقصوا لي موبيلاسيون ولا كندير لهم سيسيون، يعني ما كنبيعوهم ولا كنخرجوهم. المهم هاد لي موبيلاسيون اللي ما بقاوش عندنا. ولا اوغمونطاسيون دو كابيتو، هنايا هنا العكس نتاع قبيلات عندنا ديميسيون دو كابيتو، هنا راه زدنا في الكابيتال ديالنا. اوغمونطاسيون دي ديت فينانسي نت دو بريم دو رومبورسمون، يعني لي ديت فينانسي هنايا زادوا لنا، يعني لي ديت زدنا كريدينا ماشي بحال قبيلات الرومبورسمون دي ديت فينانسي. ولكن هنايا حنا نتبعوا واحد الحاجه نيت دو بريم دو رومبورسمون، خصنا من لي بريم دو رومبورسمون ما يكونوش داخلين فيهم. عندنا دي ان ايكال دي ان موان 1 بلس لوغمونطاسيون موان الريديكسيون. المهم هنايا غير خدينا شويه فكره على الطابلو دو فينانسمون كيفاش كيخدم. المهم كما قلنا هادو راه مهمين بزاف اننا نشدوهم. وحاجه اخرى اننا غير من هادو كنخرجوا، يعني غير من هنا تقدر تخرج الريزولطا ديال ان موان، غير من هنا نقدروا نخرجوا لوغمونطاسيون هنايا. المهم على حسب الحاجه اللي عندنا وعلى حسب لي دوني اللي راهم عطيناهم هما. المهم كنظن ان هذا الفيديو هذا اللي نحبسو هنايا وباش نبدا فيديو اخر ان شاء الله نخدم معكم هذا ليكزارسيس بعدا الاول تاع طاوله فينانسمون، ونشوفوا لا قد الوقت نزيدو دوطخ اكزارسيس. المهم هذا غادي نبداو ان شاء الله فيديو الجاي.